دونك السلام. نشوفوا هاد الدوكيمون هذا اللي فيه لا بروغراماسيون ديال التورناج ديال الكوموند نيميريك بور تروفي لي كوردوني دو بوين اللي غادي يدير لو باركور ديال لوتي من لو بوين 1 غادي يمشي ل 2 3 حتى لو بوين 9 الأ و البي ويرجع للسي. دونك اون فا سويفر هاد لو باركور هذا سويفون لي دو زاكس، سويفون لاكس زد و لاكس الاكس. دونك الطابلو ديالنا هو هذا، الطابلو هذا كاين لي زيكس و كاين لي زد. نشوفو بور لاكس زد، نشوفو بور لاكس زد بور لو بوين 1، شوف بور لو بوين 1 و بور لو بوين 2 و لو بوين 3 كلهم عندهم هاد المسافة ديال 100، هاد المسافة ديال 100 بور زد. إذن 1 عندها 100 و 2 عندها 100 و 3 عندها 100. لي 3 بوين هاهما لا ميم لين، و إلا جينا هبطنا كنلقاو 100 مليمتر. نشوف الآن لي زيكس، لي زيكس بور لو بوين 1 بور 1 ها الإكس هو هذا. الديامتر ديال لا بيس كلها الكبير، الديامتر ديال لا بيس كلها الكبير فيها 70، فيها 70 ولكن خارجين ب ان ديكاجمون. هنايا كاين ديكاجمون، نزيدو هذاك الديكاجمون نزيدو فيه 1 مليمتر. إذن بما أن الديامتر فيه 70 زائد 1 صافي دير نديرو فيه 71 مليمتر. لأن جامي ملي كنبغيو نبديو أن نديرو جامي ما كنديرو لوتي اون كونتاكت مع لا بيس، خص دايما يكون ان بوتي ديكاجمون بور ايفيتي باش لوتي ما يتهرسش. نمشيو لو بوين 2، لو بوين 2 مع الاكس. شوف ها الزيرو ديال الاكس، ولكن حنا هبطنا ان اوتر ديكاجمون، هبطنا عليه كنديرو تقريبا من 1 ملم حتى ل 2 ملم. حنا غنديرو موان 2 حيت هابط على السونس كونترير ديال الاكس، السونس كونترير ديال الاكس، وغنديرو في الاكس نديرو فيه موان 2 لأن الزيرو هنا هاهو لوريجين بروغرام. هاد لوريجين بروغرام هنايا راه خدينا، كان ممكن يكون هنايا ولكن خديناه هنايا. دونك راه نورمالمون راه كونفوندو مع لوريجين بيس. دونك هبطنا ب 2 ملم درنا موان 2. لو بوين 3، لو بوين 3 هاهو بوين 3. شو لو بوين 4 الديامتر ديال الديامتر بور لو بوين 4 الديامتر ديالو 22، ولكن عندنا ان شونفران هنايا، وهاد الشونفران فيه 1 فوا 1، يعني هاد الشونفران فيه 1 ملم من هنا و 1 ملم لداخله 1 فوا 1. إذن ديك ال 22 غادي نحيدو منو 1 ملم من هنا و 1 ملم من التحت، وغادي تبقى لنا 20، غتبقى 20. البوين 4 بور الإكس، بوين 4 بور الإكس ها هو الديامتر 22. إذن غنديرو هنايا البوين 4 نديرو 22. بور زد الكات شحال كاين من حتى لهنا؟ كاين 100، والشونفران شحال فيه 1 ملم. إذن إلا حيدنا 100 ملم غتبقى 99. من هنا حتى هنا كاين 100، حيدنا 1 ملم ديال الشونفران غتبقى 99. بوين 5، بوين 5 بور إكس بحال الكات نفس الديامتر 22. زد غادي نحيدو منو هاد المسافة ديال 18، نحيدو المسافة ديال 18 غادي تبقى لنا هنايا 82. البوين 6، البوين 6 الإكس ها هو 40. شنو 6 ها هو الديامتر 40، نديرو 40 كنديرو لي ديامتر. و بور زد بور 6 هنايا غادي نحيدو 18 و ديز هي 28، غادي تعطينا 72. بوين 7 بور إكس، بوين 7 بور إكس هاد الديامتر ديالو 60 60. بور زد حنا دابا في 7 هنايا تقريبا زد. بور زد غادي نحيدو 18
و 10 والريون 10. غادي نحيدو 18 و 10 والريون 10. إذن غتعطينا 62. بوان 8. بوان 8 الديامتر ديالو بحال 7، يعني 60. ها 7 60 و 8 تا هو 60. غنديرو 60 و زاد هنا غادي نحيدو 18 و 10 و 25، غادي تعطينا 47 مليمتر. بوان 9 الديامتر ديالو الكبير، بوان 9 الديامتر الكبير هو 70 في الإكس. ها نافينيشن مع بور زاد. بور زاد غادي نحيد بور لو بوان 9 نحيد 18 و 10 و 25 و 5، يعني عدو هنايا هادشي كله غادي نحيدو. غادي تبقى بور لو بوان 9 42 مليمتر. بور لو بوان أ، الأ بحال 9 اللي كاين في 9 غنديروه للأ، اللي كاين في 9 غنديرو 70 و نديرو 42 بحال بحال. بور بوان بي، بوان بي ها هو هنا هو الديامتر الكبير هو 70، هو 70 بي هي 70. بور د زاد غادي يجينا هنايا لا لونغير كلها هي 100، هي 100. بور سي هي 3، هي سي و 3 هي بحال بحال. إذا اللي كاينه في 3 نديروها السي، 3 فيها 20 في الإكس و 100 في الزد، نديرو 20 و نديرو 100. فوالا هاد لي كوردوني ديال بوان بور هاد لا بيس هادي، و لا بروشين فيديو غنديرو لها البروغراماسيون. دونك à la prochaine vidéo. Merci.